السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم فيديو جديد، إن شاء الله يلقاكم في أحسن الأحوال. واللي كانوا صايمين نقول لكم صحة صيامكم وتقبل الله منا ومنكم هذيك الأيام المباركة تاع منتصف من شعبان. رانا دائما مع تحضيرات رمضان، إن شاء الله نتحضروها نفسيا ودينيا. المهم اليوم راني ندير في نعمر في les épices، راني نغسلو راكم تشوفوا ال élément هذا هو تاعي اللي نحوس نغسل كاع، نخوي هذو وندير les épices جدد نعمروهم. كاش ما شريتو كتبولي في ال commentaire كاش ما شريتو صوالح تاع رمضان، خصوصا les épices، باش رانا نصبو كاع العام، غير رمضان عنده نسمة خاصة، surtout حنايا المغرب العربي والجزائر خاصة نحبو هذه الأشياء. مالا نغسلو الفواطة هيا وندورو هذوك الجدد، نخووهم كاع. انا مازلت نشري كيما تاع، ما نبغيش هذيك راهم يشروها تاع مغنيه، مازلت متمسكة بالصوالح les épices القدم تاعنا، ما نبغيش اضافات، بغي normal كروية كمون كيما كنا علمونا والدينا. هيا بعد ما غسلناهم مسحناهم دروك نبدو نعمرو فيهم. هذا نبدو بسم الله زنجبيل، دروك نديرو فلفل، انا ندير في des grands bocaux يقعدوا لي زيادة، بعد نفرخهم هنا. نديرو الفلفل هنايا، كل حاجة ردوها في ال bocal تاعها. voilà دروك راس الحانوت، حنا راس الحانوت في الغرب هو الصح. نديرو في الحريره، نديرو في البركوكس، كاين راس الحانوت spécial تاع بركوكس. هذه هي الكركم، فلفله حمراء ولا البابريكا حلوة هذه. نبغي كل épice في قوطيها، ما نبغيش ديك تاع les épices تاع الحوت، les épices تاع les frites، ندورو كيما كنا ندورو بكري باش تقعد البنه تاع المأكوله اللي انا باغيين ناكلوها، ما نكثروش غير les épices. هذا الكيري واحد ماشي شرط يشري بكميات كبيرة، رانا كاع العام ننصبو، واحد يشري 10,000 10,000 ورمضان ومن يخصك هو واحد يروح يشري، ما يسيفش على روحه. هيا ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا وسلامه راس وليداتكم ان شاء الله. والتجهيزات تجهيزات دين، هذه حاجة اضافية، c'est normal ناكلو، هذه هي سنة الحياة.